شاب مسيحي بيقتحم خطبة داعية مسلم في ميدان التايم سكوير بأمريكا، أثناء لما كان الداعية المسلم بيدعو الناس للإسلام وبيحاول يفهم الناس مبادئ الإسلام. فجأة اقتحم المشهد شاب مسيحي متعصب، فضل يصرخ بصوت عالي ويقول إن الإسلام ليس الطريق الصحيح وإن الإله هو يسوع. Allah is not the way. Jesus is Lord. He's not. Jesus is Lord. Hold on. Islam is not the way. على طول الشيخ المسلم رفع الشهادتين وشهد بأعلى صوت بين الناس. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. وبرغم ان الناس كانوا متجمعين وبيسمعوا الخطبة إلا ان ظهر التعصب الديني من الشاب المسيحي، وفي النهاية تدخلت الشرطة وحلت الموقف. فاللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان وزمان. عجبك الفيديو ما تنساش تصلي على النبي وتعمل اشتراك في القناة.